اليوم راح نسوي تحدي، اذا ريماس عرفت شنو اللي عندي هي تفوز، واذا انا عرفت شنو اللي عندها هي تفوز. بس يا سارة حصلت لازم ننظف حرفتي، انا حصلت لازم انظف انا حرفة سارة. انت عندك ريماس؟ انا عندي بخاخ مال شعر. انا عندي طوبتين. Okay. اريدك افركين الطوبتين ويا اظافرك. هيجي؟ ايه. Okay. البخاخ تفتحيه وتبخين من عنده على ايدك. على ايدي؟ ايه. Okay يمكن. افرك الطوبة على الميز. Okay. اريدك تفتحين القبق وتسديه. اريدك تجيبين الطوبة وحطيها اجي يعني 1 feet ووقعيها. اوقعها؟ وقعيها. 1 feet. اريدك تاخذين شويه من البخاخ مدام هو بخاخ شعر. إيه؟ وتحطين على شعرك من البخاخ. احط على شعري؟ اي حطي من شعرك على البخاخ. ليش ما اختارها؟ زين. افركيهن وحده ويا الثانيه. شلون افركهن؟ إيه يعني وحده هي تسويهن. ايه يعني هيك يعني تطبيهن ويا الثانيه. اطبهن؟ يعني تطبيهن ويا وحده الثانيه. Okay. هي هاي. انت شنو كانت؟ انا كانت مال مزين. انا كانت بيض. هو اللي ليش شفتي بيض؟ انت اختك. هسه نظف. هسه نظف. هسه ما تقولي نعمة الله حرام التم الاحمر، اليوم كنت تتعشين في هاي البيضة.